la première principe de la thermodynamique. Les systèmes. Le système fermé, il change juste l'énergie sous forme de chaleur. Le système isolé, il ne change rien, ni énergie ni matière. Le système ouvert, il change l'énergie plus la matière. Les unités. La température درجة الحرارة تساوي درجة الحرارة بالسلسيوس زائد 273 كلفن. La pression الضغط يساوي 1.013 في 10 أس 5 باسكال ويساوي 1 أتموسفير ويساوي 1 بار ويساوي 760 ملم زئبقي. Les types de transformation: isocore, isobar, isotherme, adiabatique. isocore delta V يساوي 0 يعني le volume constant. isobar delta P يساوي 0 يعني la pression est constante. isotherme delta T يساوي 0 يعني T la température constante. adiabatique Q يساوي 0 يعني la chaleur constante. Le constante R du gaz parfait كيعود عنا بالجول R يساوي 8.31. بالأتموسفير R يساوي 0.082. بالكالوري R يساوي 2. La capacité calorifique molaire dont P يساوي 0 يعني la pression constante. Q final يساوي N في CP في دلتا T اللي هي T final ناقص T initial. CP هي الطاقة اللازمة لرفع درجة الحرارة ب T يساوي 1 كلفن. La calorie 1 كالوري يساوي 4.18 جول. La capacité calorifique massique Q يساوي M في C في دلتا T اللي هي T final ناقص T initial. La chaleur latente La chaleur latente Q يساوي N في L حيث N كمية المادة و L هو الطاقة اللازمة لتحويل المادة من حالة إلى حالة أخرى، يعني من الحالة الصلبة مثلا إلى الحالة السائلة أو من الحالة السائلة إلى الحالة الصلبة إلى غير ذلك، حيث تبقى درجة الحرارة T ثابتة. درك ننتقل ل première principe de la thermodynamique. La variation يعني الاختلاف في الطاقة الداخلية. La variation de l'énergie interne. delta U يساوي W زائد Q حيث W هو le travail, le Q هو la chaleur. Il y a deux types de travail W qui sont travail réversible et travail irréversible. Le travail réversible W يساوي ناقص P extérieur fois dV يعني المشتقة الفوليوم، يعني W تساوي ناقص NRT في ln V final على V initial، يعني بمعنى آخر W تساوي ناقص N RT0 في ln P1 على P2. La pression 1 sur la pression 2. في الترافاي irréversible W يساوي ناقص P2 في دلتا في D معناتها المشتق V الفوليوم، يعني بمعنى آخر W تساوي ناقص P في V2 ناقص V1. وهنا ما ننساوش قانون الغازات المثالية اللي هو PV يساوي NRT حيث ال P هو لا بريسيون V لو فوليوم وعندنا لو N هي كمية المادة، ال R هو ثابت الغازات المثالية اللي هو 8.31 و T هي درجة الحرارة بالكلفن. قوانين لا شالور كيعود عندنا الفوليوم يعني الحجم ثابت Q يساوي N في CV في دلتا T. يعود عندنا لا بريسيون الضغط ثابت Q يساوي N في CP في دلتا T. لو ميليو ادياباتيك عندنا ريفرسيبل وعندنا irréversible. ريفرسيبل Q يساوي 0 وسيجما Q يساوي 0 ودلتا S يساوي 0. irréversible Q يساوي 0 سيجما Q لا يساوي 0 ودلتا S لا يساوي 0. يعني الحاجة المشتركة بين الريفرسيبل و irréversible هي Q يساوي 0 Q يساوي 0. دركا لي لوا دو لا بلاس عندنا P initial في V initial أس سيجما يساوي P final في V final أس سيجما، وعندنا القانون الثاني T initial في V initial أس سيجما ناقص 1 يساوي T final في V final أس سيجما ناقص 1. عندنا قانون ثالث T initial في P initial أس 1 ناقص سيجما يساوي T final في P final أس 1 ناقص سيجما. دركا لقانا عنا حيث سيجما هو ثابت لابلاس لا كوفيسيون دو لابلاس. من بعد عنا لا لوا دو ماير
سي بي ناقص سي في يساوي ار، حيث يستعمل فقط عند ان يساوي 1، ويتم استبداله ب سي بي ناقص سي في يساوي ان ار عندما يكون الان لا يساوي 1. عن لا لوا دو ريتش، سيجما يساوي سي بي على سي في. انطلاقا من لا لوا دو ماير ولا لوا دو ريتش نقدر نخرجو سي بي و سي في، حيث سي بي يساوي سيجما على سيجما ناقص 1 كلش في الار، وعنا سي في يساوي ار على سيجما ناقص 1. لونتالبي، في لونتالبي عنا دلتا اش يساوي يو لينيرجي انترن زائد بي في، عنا دلتا اش يساوي ان سي بي في دلتا تي، وعنا دلتا اش يساوي اش دو ناقص اش واحد ويساوي كيو بي. كي يعود عنا دلتا اش اكبر من الزيرو يعني اندوتيرميك، دلتا اش اقل من صفر يعني اكزوتيرميك. لو سيكل ريفرسيبل، في السيكل ريفرسيبل l'énergie interne la variation de l'énergie interne يعني دلتا U سيكل يساوي زيرو. انطلاقا من هذه وبالرجوع لهذه العلاقة دلتا U يساوي W زائد Q، نستنتج انه دلتا U سيكل يساوي W سيكل يعني لو travail سيكل دو سيكل بلس Q سيكل لا chaleur دو سيكل، وعنا يساوي زيرو. حسب هذه يعني دلتا U سيكل يساوي زيرو، ومن بعد أنا W سيكل يساوي ناقص Q سيكل. سي لو برانسيب ديكويفالونس. إذا كان W سيكل أقل من صفر فإن السيكل موتور، إذا كان W سيكل أكبر من صفر فإن السيكل غي كابتور أو بيان ريسبتور هنا صلحوها ريسبتور. Le rendement du cycle, le rendement du cycle R يساوي W cycle على Q cycle. عنا le diagramme de Clapeyron. Il change en fonction de l'ordre des transformations. Par exemple هنا عنا ال P وهنا عنا ال V. قلنا يعني مثلا عنا هنا المتغيرات تاعنا، عنا ال P هنا مثلا وهنا ال V، وقادر يكون ال V هنا وال P هنا على حساب المعطيات التمرين. عنا مثلا AB isotherme، BC isocor، CD isotherme، DA isocor. راح يمشي هاك AB BC CD DA. يعني هنا نكون كملنا الشرح تاع لا بروميير برانسيب دو تhermodynamique اللي الواحد لقاوهم هنا مكادرين بالروج، لا تسحقوهم تكتبوهم وتسحقوهم ديريكت. ونتمنى يعجبكم الفيديو، شكرا، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. شكرا.